السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. بما ان سطح العمل خاوي، اذا اليوم غادي يكون تقضيه ديال الشهر ان شاء الله، اللي غادي تكون فيها حتى تقضيه ديال رمضان. المهم، غتلاحظوا معايا هنايا بان الورقة ما عامراش، صغيره. هادشي علاش اختي كنقول لكم stock راه كيخدم، كرتون رمضان راها كتخدم، التنظيم في التقضيه راه كذلك كيخدم. المهم، هاد la vidéo البنات غنحاول ما امكن ما نهضرش بزاف، حيت جاوني شي ساعة قالوا لي اختي بلا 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 بزاف، راه كنملوا. يعني غادي نحاول نختصر، نعطيكم المختصر المفيد وغادي نعطيكم النصائح فقط، يعني ما غاديش نشرح بزاف، ما غاديش نهضر بزاف. المهم، واللي كيبغي الهضرة يدوز عندي الواتساب نجمع انا وياه. المهم اختي، بما ان ان شاء الله رمضان هذا الاول ديال الشهر ورمضان ما بقالوش نهائيا ويدخل، الحمد لله، الله يبلغنا عليه لا فاقدين ولا مفقودين، اذا خصنا نتقضاو التقضيه ديال رمضان. المهم، انا كما شفتوا معايا انا في التقضيات السابقة ديالي اللي بارطاجيت معاكم بان الحمد لله كل شهر كنت كناخذ شويه. كما شفتوا في فتحت معكم الكرتونه ديال رمضان، ما شاء الله، داك الخير اللي عندي، الحمد لله والشكر لله. كما شفتوا معايا في التحضيرات ديال رمضان، يعني داكشي اللي غادي نحتاج تقريبا راني صيبته. اذا اليوم عندي تقضيه بسيطة ديال الشهر، بسيطة جدا، اللي هي راني كتبتها. خصني صابون ديال اليد، راه déjà عندي جوج قراعي في stock، فهمتوا البنات؟ عندي جوج قراعي في stock، يعني غادي ناخذ غير قرعه واحده. الصابون ديال الطوس، الصراحة بقات لي حبه وحده هي اللي بقات لي، غادي ناخذ اربعة ان شاء الله ديال الصابون ديال الطوس. كريمة الطبخ البنات، الصراحة كنت غادي ناوية ناخذ الكاستروميكس، هي اللي كنت ناوية ناخذ. الصراحة المكونات ديالها وداكشي اللي سمعت على الكاستروميكس، اللي بغات تقلب بالنسبة للاجبان وكريمه ديال وداكشي ديال الكاستروميكس دير مسيو الفرشة واقيلا مسيو ناشط، chaîne ديال مسيو ناشط، راه عنده حتى التيك توك يمكن سميتو مسيو الفرشة، فيه راه كيشرح وكيعطي الحويجات ب les détails. سيروا دخلوا تفرجوا فيه. يعني ما غاديش ناخذ الكريمة ديال كاستروميكس، غناخذ واقيلا غير هذوك الصغيورين اصلا باش ما يبقاوش عندي مفتوحين. خاصني الطون، راه عندي ما شاء الله، انا نوريكم البنات، راه عندي الطون وغادا نزيد. ها هما البنات، هادو ما شاء الله ما قصتهمش كاع، ديال الطون ما قصتهمش كاع وراه غادي نزيد. كنت الشهر اللي داز قلت لكم راه خصني الطون، غادي نمشي ناخذهم بي، مشيت خديت واحدة ديال ثلاثة استعملتها وهادو بقاو عندي. المهم، هادو الرمضان ان شاء الله. خاصني الفينو، راه باقي لي الصراحة ثمن شي كيلو ونص هكاك، غادي نزيد واحد 2 كيلو ديال الفينو، غادي تكفاني في شهر رمضان. خاصني الفورص، الصراحة الفورص باقي لي تقريبا شي 6 كيلو، ولكن ما غاديش نجيب الخنشه ديال 5 كيلو باش ما نتقولبش بحال داك الشهر، غنجيب ديال 10 كيلو، راه كنظن دايرة غير 40 درهم، ديال 5 كيلو دايرة شي 25 درهم، يعني غنجيب ديال 10 كيلو وماشي مشكل، ضرب لي حتى العيد الصغير ان شاء الله الا بقينا بالحياة. خاصني السميده ديال الحرشه، باقي لي الصراحة ثمن شي كيلو لا ربع هكاك، غادي نزيد واحد الكيلو. في رمضان راه ما كنصايبش شي حاجة بسميده كثيره، غير الا صايبت شي حريشات مالحين فقط، او صايبت شي بسبوسه هكا وصافي، اميني بسبوسه. سنيده، سنيده الصراحة باقي لي، ها هي باقي لي وغادي نزيد، بقى لي شي حاجة وانتم البنات وغادا نزيد ان شاء الله. شنو اخر خاصني؟ خاصني papier hygiénique او papier toilette. الصراحة papier toilette باقي لي شي ستة ديال الحبات ولا خمسة بحال هكاك، غادي نزيد واحد الباكيه كبيرة باش هكا غادي نتهنى. مطيشه ديال الحك، داك النهار شفتو معايا خديت غير الصغيره، دابا غادي نمشي ناخذ وحده اخرى. ها هي، خديت غير هادي، دابا غادي ناخذ وحده اخرى ان شاء الله. بالنسبة للبنات اللي قالوا لكم خديتي حك كبير كون طاح لك رخص، راه قلت لكم انا بان الحك الكبير راه غادي يطيح ليا رخص، ولكن غادي نبقى نستعملو بزاف، وهذا الشيء البنات المعلب من الاحسن غير نبعدو عليه. هذا الشيء الا جا عندي شي ضيف وصافي الصراحه. اما حتى الحريره، انا راه ما كنصايبش فيها حريره ديالنا اليومي، يعني اللي كنشربوا انا وليداتي، ما كنصايبش فيها مطيشه الحك، قليل او نادر. خصني ال flan. صراحة غنزيد شي حبات غير قلال، حيت الصراحة التحليات في رمضان كنبغيوهم، والاغلبيه وليداتي انا كيبغيو لي ديال ال flan. ما غاديش نكثر، وفي نفس الوقت نحاول نبدل، نصايب شي تحليات بشكل اخر. سميده ديال الشعير، الصراحة كانت عندي البلدية وتقاضات لي. غادي ناخذ سميده الشعير على حساب الحسوه، على حساب البلبوله باللبن ان شاء الله نصايبها، على حساب حريشاتي الا بغيت نصايبهم. العدس البنات، غادي ناخذها الا بغيت ندير شوية في الحريره. الصراحة البلدية تسالات لي، وفي نفس الوقت هكا مرة مرة نبدا نصايبها للوليدات هكا، ولا حتى حنا الا تشهيناها في رمضان هكا تاكليها غير بمعلقه ولا salade فقط. خاصني واحد شوية ديال المقارونيه، ماشي بزاف، باقي لي غير شي ربعه هكا. كنوريكم ها نتوما البنات، ها هي الشعرية اللي هذا المقرونيه اللي عندي. وفي الصراحة راه باقي لي حتى في القرعه، ولكن ما بقاش فيها بزاف القرعة فاش كندير المقرونيه، لذلك انا جبت لكم غير هذه. خصني الشعرية غادي نزيد منها واحد شوية، حيت الصراحة ولادي طاحوا عليها هاد الشهر، كنصايبها لهم بالحليب المجفف كتعجبهم. وغناخذ واحد شوية ديال القهوة والبيض. البنات، هذه هي التقضيه ديال الشهر ديالي، هي هذه فقط. جافيل عندي، الصابون ديال الماكينة عندي الحمد لله. كنت خديت بيدو داك النهار، راني كنت شاركته معكم. شنو اخر البنات؟ الصابون يعني التيد العادي ديال، ماشي بالضرورة الماركة ديال التيد، المهم التيد العادي ديال الصابون ديال اليدين عندي. بالنسبة للمعجون ديال الاواني عندي. شنو اخر؟ الزيت الحمد لله عندي كافي ووافي. تقريبا الزميط راك شفتوني ما صايبتش فيها الزيت نهائيا. البريوات راني داكشي اللي قليته باقي، انا نوريكم كاع البيدو شحال باقي فيه. هانتوما البنات، هذا ديال 5 يترو راه هزه منه غير شويه، عمرت القرعة حطيتها على ال potager. وهذا هانتوما شفتوا باقي فيه ثمن شي ايترو ونص هكاك ولا باقي ما شاء الله. وهذا ديال 5 يترو راه حتى هو باقي. انا نوريكم، هانتوما شفتوا البنات شحال فيه، هانتوما شفتوا، كنعتذر، هانتوما البنات شفتوا شحال فيه، يعني باقي ما شاء الله. اتاي عندي باقي لي، ما فتحتش كاع واحد القرعة من الشهر اللي داز. هادو البنات، حسب لي درت وقفت الكاميرا وانا باقا خدامه. هادو اللي كانوا في كرتون رمضان راهم باقيين هانتوما. يعني البنات انا اتاي ما غاديش ناخذو. السكر باقي لي، انا نوريه لكم. هانتوما البنات عندي جوج ديال القوالب ديال السكر، وعاد بالاضافة لواحد راني عاد هرستو. يعني الحمد لله القضية كاملة باقية لي وكامله عندي. يعني دابا غادي نخرج غنتقضى تقضيه خفيفة. بالنسبة غتقولوا لي فاطمة زهراء راه ناقصك هنايا رمضان الفرماج الاحمر والموتزاريلا، vraiment ناقصيني، حيت الصراحة هذوك موصيين عليهم، ما عرفتش الا وصلوني هاد الليلة وان شاء الله غادي نبارطاجيهم معكم، الا ما وصلونيش المهم غادي نعاود نشوف ان شاء الله من بعد ونبارطاجيهم معكم ونقول لكم la marque اللي خديت. الصراحة غنحاول ما امكن بعد الكاستروميكس قدر الامكان. المهم هذيك الكحله راه ما غاديش ناخذها، حيت vraiment عامرة بلي المواد الحافظة وب les œufs. وشنو اخر؟ وغادي وفرماج احمر غنحاول ناخذ ديال التاج، هو اللي ناخذ ايضا ديال التاج. وهادشي اللي كان البنات. المهم ان شاء الله هذوك اللي ناخذهم دابا نبارطاجيهم معكم دابا باش ما نزيدش نطول عليكم، نخرجوا نتسخروا ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم البنات مرة اخرى. المهم الحمد لله خرجنا وتقضينا ورجعنا من بعد واحد التعب شويش كان كبير. المهم حيت الصراحة البنات حاولت ما امكن ناخذ داكشي تعب نفسي وجسدي. الحمد لله هاد الشهر ما كانش تعب مادي كثير. قلت لكم البنات من بعد ما مصارعات بيني وبين نفسي باش ما ناخذش شي حويجات زايدين، وباش نحاول ما امكن نبعد على حويجات المعلبين، بركة غير داكشي اللي خدينا بلا ما نزيدو ناخذو اكثر. راه رمضان هذا بلا ما نزيدو ناخذو شي حويجات اللي غير زايدين واللي غير غادي يزيدونا في المرض. حاولت ما امكن نلتزم داكشي ديال اللي في الورقة فقط، والحمد لله توفقت هاد المرة هادي. المهم البنات انا هنايا خديت من 3 ديال البلايص. خديت من بيم، خديت من الهري، والورقة ديال المرجان تلفات لي والله البنات، ما عرفت فين درتها. مع دخلت مع الوليدات بغاو ياكلوا داكشي، سبقنا من الماكلة ديالهم هي الاولى حتى فكيتهم عليا، عاد رجعت نصور معاكم. المهم البنات، هذه هي التقضيه ديالي ديال الشهر. الحمد لله، الحمد لله الخير والبركه. تقضيه الحمد لله فيها بزاف ديال الحويجات اللي صحيين، وبزاف ديال الحويجات اللي غادي نحتاجوهم، وبزاف ديال الحويجات اللي زوينين. المهم الحمد لله، هذه هي التقضيه ديالي كما كتلاحظوا معايا. التقضيه الحمد لله غنيه، وكما كنقولوا كاملة مكموله، ناقصينها بعض الحوايج. الحمد لله عندي، راني صورتهم لكم. المهم البنات، نحاول نخوي سطح العمل باش نقول لكم كل حاجة بال détail ان شاء الله. هادشي اللي غادي نحاول ندير، ونتمنى البنات ترجعوا للفيديوهات ديالي وهذا وتشوفوهم وتاخذوا منهم الافاده، الحاجة اللي غادي تفيدكم، حيت الصراحة الفيديوهات ديال التقضيه كنشارك معكم فيديوهات اللي هي زوينة بزاف بزاف، وفيديوهات اللي الا تبعتوهم غادي تكونوا مرتاحين ان شاء الله. المهم البنات، غادي نبداو. اول حاجة هي مرجان، شنو خديت منه؟ حيت vraiment هو الورقة ديالو تلفاتي، ولكن عاقلة انا، تقديت عاقلة شنو خديت. مرجان خديت منه البنات هاد ال papier هذا، papier toilette، لقيتو عرض وصافي. المهم دخلنا ما خرجش بايدينا خاويين، وخدينا منه هاد الجبن حتى هو، وخداو الوليدات جوج ديال الياغورت ديال فلو. وهذه صراحة ما شريتهاش، هادي عطاوها لي مع الجبن. المهم البنات، هاد ال papier toilette والجبن تقريبا 70 درهم، 70 درهم. هذا راه تبارك الله فيه 14 زائد 4 هي 18 الحبة البنات، ها هي 18 الحبه، يعني دوز لي الشهر والزايد. مع قلت لكم قبيلة راه باقي لي في papier toilette شي 6 ولا 5 بحال هكا، يعني راه تبارك الله يدوز لي تقريبا شهرين. هذا ما نفكرش كاع انا ناخذه ان شاء الله. المهم على حسب، خديت الجبن ها هو جوج ديال البواطات ومعاهم هذه. المهم كتلعبي داك الطومبوله وكتربحي حاجه. اختي كاينه ال air fryer، كاين الترموميكس، طلعت فيا مغرفه، اش ندير فيها؟ غنقولوا لي اش ندير. ايوا هذا هو الزهر. ايوا ولا اختي، حيت الصراحة ديك الطومبوله كتطلع بها غير في الطابليط، يعني بحال هما اللي كيربحوك داكشي اللي بغاو. المهم ما علينا، اللي جات من الخير ونقولوا عليها بسم الله والحمد لله. صافي، نشوفوا عاوتاني شنو اخر. ندوزو البيم، ياكو البنات؟ ندوزو البيم دابا. ها هو البيم حتى هو عندي 71 درهم تقريبا. هانا نحط لكم. خديت البنات هنايا جوج ديال الطون، ها نتوما البنات كما كتشوفوا معايا، جوج ديال الطون. وخديت هنايا ثلاثة ديال هذا ديال هاد الكريمة ديال الطبخ، هذه حلوة ومالحه، هانتي غير محلى، ممكن نستعملوها للطبخ، ممكن للحلويات. هذه فيها 200 مليلتر، زوينة حيت ممكن نصايبها للطياب والحلوه، الا بغيتي نزيد السكر glacé ونطربها. خديت غير ثلاثه، وكما قلت لكم قبيلة فضلت غاستروميكس، داكشي اللي سمعنا عليها راه قلت لكم ما بقيتش ناوية ناخذها، وعمرني ما خديتها الصراحه. انا غير كنت كنشوف البنات كيشكروها لا في الفيسبوك ولا واتساب، داكشي علاش. وهذه قلت صافي هذه احسن، حيت اصلا ديك الكريمة الكبيرة غتبقى عندي مفتوحه، يقدر ما نساليهاش في الشهر، هي المدة مفتوحة خصها تبقى غير شهر وتبقى تلاح. اللهم هذه نستعمل وحيده نخليها كمفتوحه ديك السيمانة 10 ايام ولا نستعملها دقه وحده ولا على حسب تسالاولي نعاود نزيد ناخذ في الشهر ان شاء الله. بالنسبة لهاد الكريمة البنات ديال الطبخ، ها هي، هانتوما البنات كريمة ديال الطبخ، دايرة 26 درهم بثلاثه، 26 درهم، حيت وقيلا شي فاصلة 70، قول 27 درهم، حيت دايرة وقيلا شي 8 دراهم ولا بحال هكاك ولا 9 دراهم، المهم بحال هكا. بالنسبة للطون داير قولوا 21 درهم، قولوا 22 درهم، كل وحده دايرة 22 درهم، دايرة قولي هنايا 44 درهم. هانتوما البنات شفتوا هذا خديت من بيم. المهم قولوا 71 درهم من بيم لعند 70 درهم ديال مرجان. المهم 70 plus 71، في الثاني نديرو calcul اختي ونحسبوا معاكم، نتوما حسبوا معايا البنات. باش ما تقولوا حتى شي حاجه. ندوزو هنايا البنات الهري، نحاول ما امكن نحيد هادشي شوية باش ندوزو للهري ان شاء الله. هذا البنات راه هزو منو الوليدات واحد باش درنا ال goûter، ما بغيتش نخشي. ها نتوما راه هزو منو الدراري واحد، راه عاد فتحناه باش داروا ال goûter. راه قلت لكم راه هذا سبقت من الدراري هي الاولى، عاد رجعت نكمل معاكم. ها نتوما ايوا صافي. ندوزو دابا عندنا هنا البلاطو د البيض، ها هو حتى هو هزيت منه ثلاثة ديال البيضات درتهم، شي بغى البيض شي بغى الجبن، ايوا المهم ماشي مشكل. هذا البلاطو ديال البيض دايرة البنات 45 درهم. هذه دابا التقضيه ديال الهري، بلاطو ديال البيض 95 درهم. غنشوفوا شنو عندنا هنايا. عندي صابون ديال اليد، هذا ريحته غزاله يا البنات، والله الا ريحه خطيرة فيه، واعرة واعرة. هذا داير 15 درهم. شوفوا عاوتاني شنو اخر. بالنسبة لل flan ما لقيتش طارو به، هادشي اللي لقيت اختي، لقيت جوج ديال ال fraise واحد ديال شوكولا، هادشي اللي لقيت، ماشي مشكل كافيين. اصلا شوكولا راه باقي عندي، يعني كان déjà في كرتون رمضان. وهذا ديال ال fraise هذا، زعما هادشي اللي لقيت. المهم تا flan 4 دراهم ونص هو اللي داير. نشوفوا عندي هادي 10 دراهم، مطيشه ديال الحك 10 دراهم. عندي يا لاله، عندي سنيده 2 كيلو 10 دراهم ونص، ها هي سنيده. عندي لاله 2 كيلو فينو، ها هي 2 كيلو فينو 18 درهم. نجبدو هذه حدانا. المهم نشوفوا بعدا البلبوله ديال الشعر بلديه عند درت منها كيلو 12 درهم. عندي هذا العدس بلدي نص كيلو 11 درهم، داير هو 22 درهم. عندي هنايا ربعه المقارونيه، قلت عطيني غير ربعه المقارونيه وربعه ديال الشعرية. كنكتشف دار لي هنايا نص كيلو الشعرية وربعه المقارونيه، ماشي مشكل ما غضربش في الندم. هي لاله 750 غرام، بهذا الشيء 9 دراهم. المهم نص كيلو في ربعه هي 750 غرام، 9 دراهم. شنو اخر؟ قلنا فينو، لا هذه سميده، هذه سميده ديال الحرشه، سميده ديال الحرشه دايرة 9 دراهم. نشوف الفينو، ها هو الفينو البنات، داير قلت لكم 2 كيلو دايرة 18 درهم، ها هي الفينو 18 درهم. نشوف هنايا البنات بقات لي الذرة 3 دراهم وقهيوه 3 دراهم. صراحة حنا ما كنشربوش قهوة بزاف، خديت غير 3 دراهم، يعني غير ما نطيب واحد طيبة هكا ولا جوج. وليدات راكم عارفين باقيين صغار ما نعطيهمش القهوة. راجلي غير كي يهرس الحليب بالقهوة، المهم بحال اللي ما كيشربش كاع القهوة، واختي غير شوية، انا غندير غير شوية بركاني. المهم تما 6 دراهم بين 3 دراهم 3 دراهم. وعندي الفرص يا بسم الله 10 كيلو 39 درهم، المهم 40 درهم قل درهم. هذه هي التقضيه ديالي ديال الشهر، نقادها ونرجع معكم. المهم البنات هذه هي التقضيه ديالي ديال الشهر. وبالنسبة للهريه البنات ها نتوما شوفوا 211 درهم. المهم قطع غير 210 دراهم. ها نتوما البنات كتشوفوا يعني كلشي قدام عينيكم، ها هما الاثمنه، ها هما 211 درهم. المهم ها نتوما ضربوا الحساب البنات، حيت هاد التقضيه غادي تصدمكم. بالنسبة لهذا البيم راكم شفتوا 71 درهم، وبالنسبة المرجان قلت لكم 70 درهم. وهانتوما سولوا على الاثمنه وضربوا دوره في مرجان وغادي تعرفوا. بالنسبة للبنات لهاد التقضيه ما شاء الله كاملة. تقريبا باقل من شي 350 درهم ولا 350 درهم قل شي درهم ولا شي حاجة بحال هكاك. فهمتوا البنات؟ الحمد لله، تقضيه ديال رمضان باقل اثمنه وباقل ثمن وباقل مجهود وباقل stress والحمد لله والشكر لله. رمضان البنات راه ماشي بالضرورة نضيعوا فيه الفلوس بزاف، راه ماشي بالضرورة نستهلكوا بزاف، راه ماشي بالضرورة نتزيروا في رمضان ونسلفوا ونتكلفوا. شوية ديال نخدموا عقلنا، شوية ديال الحيله، شوية ديال الصبر، شوية ديال العزيمه، شوية ديال التدبير، ماشي التبذير، التدبير البنات، التدبير كنأكد عليها. وان شاء الله كل شيء غنتغلبوا عليه معلا ونتغلبوا حتى على هذا الغلاء. بالنسبة للبنات، الكرتونات رمضان اللي كانوا كيعيبوا فيها، الحمد لله نفعتني وبزاف كاع ونقصت عليا شحال من حاجه، لله الحمد ولله الشكر. بالنسبة لل stock حتى هو الحمد لله نقص عليا شحال من حاجه. كرتونة رمضان هناتني البنات من الشعرية الصينيه، راها باقا عندي، هناتني من الطون، زدت غير جوج باكيات فقط، هناتني من الخل، من الشامبينيون، من ال maïs. الحمد لله، الحمد لله، كلشي باقي عندي. الفرماج البنات ما خديتوش، راه باقي لي، انا نوريه لكم الا بغيتو. ها انتم البنات، هذا الفرماج باقي عندي، هذه يلاه ربعه الحبات اللي خديت منها منين درت داك هذا. ها انتم، يلاه ربعه الحبات منين درت داك les cigares او les nems. هادي باقي فيها، هادي. مهم الحمد لله كل شيء عندي والخير كامل موجود وكلها خيرها في دارها. غير كنبغي نشرح لكم اكثر. بالنسبة للشعريه الصينيه، ما شاء الله باقي لي ثلاثة ديال الحبات مسدودين وعاد وحده باقا فيها. المهم الحمد لله كل شيء عندي، كل شيء باقي. الحمد لله، هادشي غير بفضل التدبير وفضل التسيير وفضل تعرفوا كي تستخدموا عقلكم، وماشي الفلوس جاو خصهم يخرجوا. لا، علاش نخرجوهم اختي؟ خصنا ما نخرجوا الفلوس حتى نعرفوا فين نخرجوهم. وبطبيعة الحال الحاجة اللي غتفيدنا حنا وتفيد وليداتنا وتفيد صحتنا، وفي نفس الوقت ما نضروش روسنا وما نحرموش روسنا من حتى شي حاجه. المهم سمحوا لي، راه كنبغي نشرح لكم بزاف، كنبغي نوريكم، حيت بزاف ديال البنات كيقول لك لا وكرتون رمضان تخربيقه، لا وفلوسها اختي نخبيهم. سيروا شوفوا البنات دابا الحمص شحال واصل، 500 والصرف. سيروا شوفوا البنات دابا الشعرية الصينية شحال واصله. سيروا شوفوا البنات دابا اللوز شحال واصل، الكاوكاو شحال واصل. انا كنهضر لكم هنا فاس، مدن اخرى الله اعلم. شوفوا الزنجلان شحال واصل. الحمد لله انا صايب داكشي كامل وتهنيت منه. كاين بعض الناس اللي عاد كيتقدموا، ماشي بعض، بزاف ديال الناس. راني مشيت للهري، راه الاغلبية كياخذ الزنجلان، اللوز. هذا انا داكشي ساليت والحمد لله. مغدا شي خديته من شهر 11، شي من شهر 12، صيبته وساليته. دابا الحمد لله مرتاحه. غيجي رمضان ان شاء الله، الله يدخلو علينا بالصحة والعافية وطول العمر، غير لقاني مرتاحة في داري مع وليداتي، داري مخمله، مجموعه، اركانيه مقادين، اموري مسيتفه الحمد لله. يعني غندخل وانا مرتاحة رمضان، ما غندخلش وانا في جهاد وانا عليا تعب ديال تحضيرات قبل رمضان، عليا تعب، عليا stress، عليا الفلوس ديال الشهر مشاو، وباقي خاصني الدجاج، اللحم، الكفتة، السردين، الحوت الابيض، الحوت الاحمر، ما عرف كاع انواع ديال الحوت، رمضان، ال dessert، الخضره، كلشي غالي. لا، الحمد لله التقضيه 350 درهم، يعني الفلوس التقضيه اللي كنت كنخلي 500، 600، 700 درهم غنزيدها في اللحم، غنزيدها في ال dessert، غنزيدها في الخضره. يعني ما غاديش نستريس راسي انا مع التقضيه وتجمع عليا كلشي. المهم نتمنى تكونوا فهمتوني يا البنات، نتمنى نكون قديت نفيدكم ولو بالقليل. وهذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم. وما نساوش اختي الربحه ديالي، المغرفه ما نساوهاش نهائيا اختي. الحمد لله اختي، مالها المغرفه؟ ماشي راجل؟ راجل ديال السيليكون، الصراحة زوينة زوينة الصراحه، ديال كيتيا وقيله ايكيا، هان كنظن الا بانت لكم. المهم ديال كيتيا، ايكيا ماشي كيتيا. المهم اختي زوينه، ماركة زوينة في الصراحه، كتدخل حتى la vaisselle، يعني ماركة زوينة وواعره. المهم. هذا ما كان. المهم البنات، هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم. كنتمنى ينال اعجابكم. الى عجبكم الفيديو بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساونيش من les likes ديالكم، الله يرحم لكم الوالدين، وما تنساونيش من ارائكم، كتهمني بزاف بزاف. وخليوا لي تعاليقكم الزوينة بحالكم. وماشي مشكل اختي حتى اللي كيخليو لي تعاليق هكا فيها كتهضري بزاف، كتضرينا في روسنا. اختي سمحوا لي وقبلوا عليا هادشي اللي كان. و bye bye عليكم، تهلاو في روسكم، بوسه كبيرة لكم. تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، الا كتب ما كتبش نتلاقاو مع طبيلات رمضان على حساب. بالنسبة للفرماج، الا ما شاركتوش معكم في شي فيديو من وراء هذا، نشاركو نوريكم ديك الساعات في رمضان شنو هو الفرماج اللي خديت ان شاء الله يا ربي، حيت انا موصيه عليه وما عرفتش فوقاش غيجيني، ولا ما جاش خصني نخرج نقلب عليه. المهم هادشي اللي كان. السلام عليكم البنات، ونتلاقاو في فيديوهات جاية اللي غتكون زوينة ان شاء الله. bye bye عليكم، ونتمنى نكون قديت نفيدكم، ماشي قد نكون فيدكم، بحال بحال. المهم نتمنى نكون فيدتكم ولو بالقليل. bye bye والى اللقاء.